السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خاوتي، حسب المعطيات الأخيرة الحكومة راهي رايحة ترفع الأجور بنسبة ضخمة تصل حتى 53%. هكذا خاوتي، الزيادات راح تكون على مراحل، تبدأ من سنة 2026 وتكمل في سنة 2027. يعني خاوتي في عامين فقط الأجور راح تعرف قفزة ما صارتش من قبل. هذا القرار يدخل في إطار الإصلاحات الاقتصادية الجديدة باش المواطن يحس فعلا بالفرق في جيبه خوتي، وخاصة بعد سنوات من الغلاء والتعب والقدرة الشرائية اللي ولات توجع. كاين فئات راح تستفاد أكثر كما الموظفين والعمال الصغار، وحتى المتقاعدين ممكن تكون عندهم زيادات معتبرة إن شاء الله. خوتي، راني كتبت لكم الزيادات في l'Excel من 20,000 دينار إلى 70,000 دينار، وقولوا لي نتوما خوتي واش رايكم في الزيادة هذه؟ هل تشوفوها صح خطوة صحيحة ولا لازم إصلاحات أعمق؟ خليوا لي ارائكم في les commentaires، وما تنساوش خوتي like واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.